بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أيها الإخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وقيت درس 26 من دروس الفقه المالكي. يتمثل كنت اسم كثير درسني عدان نقطتين قالوا في المسلاي مكروهات الصلاة. يتمثل الصلاة عماد الدين، تظليث تجديث الدين. أو ربي بنادم ذي اجتهد باش تظليثي سلسلة تقرز أسيث لها تسلي الصحة خطر ذنساث يتجديث الدين. هذه السين بنادم ذا شو ذا الفرائض، ذا شو المستحبات، ذا شو ذا المكروهات، ذا شو ذا الممنوعات، شو المبطلات، يا شو يثبت تظليث ذا شو عند ثلاث كراهة ذي الظليث إلى آخره. أكون اسم كثير من أهم المكروهات ذكرناها فيما سبق نناد قراءة سورتين فأكثر في ركعة واحدة، يعني يولما ديغر الفاتحة يوث يوم بفريد، ولا قرأنا مثل ديك الشمشك غادي يتعاوذ كما سنشرح بعد حين. مثلا يغرد سورة قل أعوذ برب الفلق يكفي، ماشي دي غير قل هو الله أحد، قل أعوذ برب الفلق، قل أعوذ برب الناس، دي الركعة الواحدة. ما إلا الصور نثي مقرين قرأ براحتك ألم يركع الإمام مثلا الإمام من الله أكبر ذي صلاة الظهر مثلا أو العصر الصلاة السرية، ونزرارة شو دي غير الإمام ونزرارة مثلا دي المغرب مادام جهرا. الركعة الثانية شو دي غير الشيخ ولا الركعة الأولى سورة تكاثر. طيب يعني سورة واحدة دي قراءة سورتين في ركعة واحدة. ولكن مسألة السرية صلاة الظهر نغ العصر بالك انت دي قار ذي سورة الكهف، بالك الشينية قارض في سورة العمران، أقرأ لما يركع الإمام وسقرأ مجموعة آيات راك تقرأ مثلا في قوله تعالى ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين إلى آخره. إن يمسسكم قرح فقد مس القوم قرح مثله وتلك الأيام نداولها بين الناس وليعلم الله الذين آمنوا ويتخذ منكم شهداء. بعد الشيخ عند الله أكبر ذاك يحب صغار والله لا يحب الظالمين. كمل الآية أذكر الآية صافي غر الآيات ذي الصورة انت مقارنين أين الزمرض ألم يركع الإمام عند يكفى الحفظينك يحفظ ينتظر ألما يعني يركع الإمام. للناد كذلك القراءة في الركوع والسجود مكروه. ذي الركوع إلا التسبيح بأصلة السلام تصلوا كما رأيتموني أصلي تسبح. ذي السجود ذا التسبيح سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى. من بعد إلى الدعاء ماشي القرآن دغر ذي السجود. أجاز العلماء قراءة القرآن إذا كان دعاء خطر إلى الدعاء ذي القرآن ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ثقي ذي الآية في سورة العمران، ولكن ذي الدعاء في نفس الوقت نغادي أواخر سورة البقرة ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا ذي الدعاء. ولكن الأفضل ودقرك القرآن لا ذي الركوع ولا ذي السجود. ذي السجود عندك الدعاء النبي عليه الصلاة والسلام يناد أقرب ما يكون العبد إلى ربه وهو ساجد إنك أمذن أن يقرب ربي سبحانه مريلي ساجد يكثر من الدعاء يجتهد في الدعاء. كذلك نادى الدعاء في الركوع. الدعاء ولا شيء في الركوع على ذي السجود ماشي مثل من ركع أتدعو خاطئ ذينا إلا التسبيح ذايا. ما إلى الدعاء مكروه ماشي مبطل. إما يولي يغلظ ممكن يودي هذا يغلظ موالفيتك الدعاء ذي السجود، ولكن دار الدعاء في الركوع غلط صلاته صحيحة. هذا ما كان. وإذا تعمد يعني ما قام به مكروه، والمكروه لا يفسد الصلاة.
يعني الخذمة إلى المكروهة وثبت لنا تظلف هكا. لأن كذلك الجهر بالدعاء، الدعاء ماذا بك ذي السري، ممكن يسمعك جارك وإن لأنك تسجد كيف إذا فيك هذاك يسأل اللهم كذا يسأل، ممكن بقى أمر جائز، ولكن ماشي الإنسان يجهر بالدعاء في السجود. كذلك من الأمور اللي ذكرناها طبعا سوى ذلك كلش الالتفات، يقول ما لا يتوالي كبكا يتوالي غوشا درواتي ودي الشمن ودي فغان مثل دي ثبوت الى قاضي والي باقي مكروه. ما الا غطاس الحركات كثيره، الالتفات كثير يبطل. سورة نفذر ان شاء الله من بعد. تغميض العينين ولا قبل ما يتقنى النيس أدين الله أكبر من بعد أتقنى خاطئ وثقنا لني إلا في حالتين دو كا ليكسيبسيون، لي دو زيكسيبسيون واش فهمت. ما إلا نيرون ما إلا يونس ذاتك يلسا تريكو يكتب ديناك وزارش يكتب لي ماتش، يكتب بوبليسيتي، يكتب كذا. الله تولد الخشوع اني ما تخشاش، قنا لك باش لا تشوش، خاطر لقار نخدم حاجه التي تشوش على المصلي اكد وليا تكونسونطري يروح لمخيك هاد غرض ناو ديونك غرض كلش، يعني الشغل بوبليسيتي يغرض هكا زوري ساعروري ساكو شويه لان يغرثيت النغمه الا تغلق ذاك شويه ليك طلبا للخشوع، الخشوع خاطر تيكون هكا باش تكونسونطري تغلق ظليك النية باش تخشع، فهذا أمر جائز بالشرط ألا يستغرق الصلاة كاملة. ماشي تديماري برك تغمض عينك حتى تخلص، لا هكذا مرات تغمض عينك معليش تكونسونطري ولا شريك الحرج. الغرض هو الخشوع. كذلك رفع البصر إلى السماء ولا قرب هذه السؤال كتجني وقت الصلاة إلى البصر يكون مركز على موضع السجود، التسواليض ذات سجدض وثاقي من دواعي الخشوع، يعني برمي السبات يتعاونا أمذن باش هذه تخشع إلى قد يتوالي أندا راه يسجد، ماشي هذه في ذاك الرئيس هذا الساون. أما كنت تشبك الأصابع وذي خدمك هذه لعب سفاسيس وذي لعب استمارثيس وثشاشيثيس وكذا، هذه كلها مكروهة. من المكروهات أيضا التفكر في أمور الدنيا، فقلنا تسنقالوا ثكفيد المسلاي ثورا المخ يصروحوا الأمور الدنيث. الله غالب والزميرة بنادم، لذلك رب سبحانه القرآن إنك ويل للمصلين الذين هم كملت كان عن صلاتهم ساهون. ابن عباس هناك أرزمو ربي ندعن لو كان دينا في صلاتهم ساهون هناك ترويف لنا كسر دير عن صلاتهم ساهون وقال يتفرط ندير صليت بدون عذر، هذه توالي الماتش يجا تظليت إلى آخره. الملهيات يتوالي مسلسل السنة كان تعدى العصر تعدى المغرب تعدى العشاء ناس قيمة تقصر قصرة قاعدة كما يقولوا أصحاب العاصمة قاعدة الله والشاي وكذا أجل تظليث، لا تظليث ربي ند إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا في سورة النساء، موقوتا في سورة النساء الآية 103. صاحب العذر يجوز، صاحب العذر ونسى عن العذر الشرعي يجوز. ونهضر دايث مثلا فيما سبق ذي يقارن الوقت الاختياري الوقت الضروري. الوقت الاختياري توسع نشرح سيدي درسني عدان قال مثلا طهورات تبدو في الوحدة ونص الزوج ونص الثلاثة وقاوك ذي الوقت المدة يجي اسمس وقت اختياري من الميث الزلظ سعيد لاجر بين الظلم دي الوقت في أي جزء من أجزاء هذا الوقت تمت الصلاة عندك أجر المصلي في وقتها أقلك ذي الوقت الاختياري. من المقرب ذي العصر أديك الشم يمارد سينيالي روج سيتادير أي غيول تزلظ قبل كي يدير الحق الظالي النظام ويجي قنص الوقت الضروري الزالتورة. بوركوا تفكير الفكرة قيت مثلا طبعا أفضل الصلاة في أول وقتها قيت فان يعني للطب أفضل الصلاة أفضل الأوقات
أول الوقت يعني مقدم كان الشيخ يشم الوقت أتزلط. طيب ولكن غادي نهضر في الوقت الاختياري لأن مثلا غادي يريم ذا خدام أثندي البيرو زاتي الغاشي أسيدي بابا قال ترجو نص ساعة قالك يدسن أقضي شغالهم من بعد هذا الوقت كتزلط وقت الشيخ لا غير صغار كيف صغار ثانويه انا صار الابتدائي المدرسه صغار يسال الوقت مدي فراح يزال ديال الوقت كيف النهار الطوموبيل الى اخره ماشي الصدق كان الاذان سكاريض باك كيجي شغلك بالك توسع وجي من رحمه الاسلام الى الوقت الاختياري ونشرح ديالك المساله بالتفصيل لا شو الوقت الاختياري شو الوقت الضروري إلى قبل أن دينا هذه الظل مباشرة. طيب التفكر في أمور الدنيا أمر مشروع محسوب مقبول شرعا لأنه ممكن الإنسان كاد يروح المخيس كان كاد يروح مي اجتهد باش تجمع هذا المخيش ولا قرب ما يفك الفغي يولى غيس غادي يروح هاك وغادي يدور هاك وغادي يروح البودوه وبرج منايل غادي مشتي تمازير سني غادي مشتي شغلني الكواغني الدوسيني من المرض يغال ولا شي تاكل يروح فرامي راك في الصلاه كونسونطري راك ظليت يروح هكا شويه مادام انت مركز استقرق لي بين يدي الله عز وجل ادم شي بلي تصل ثقي ها ساكت تنقاروث ساكت تنقاروث معنا حسب صلوا صلاه مودع لو كان نحسوا باللي تظليت العشاء يتنقاروث اكن من لا نخشع مي بيسكي البان غير حصره مساله مزيت المتبع وكذا الى اخره صافي لان 33 عامل من عوامل الخشوع لفاكتور يعني اسباب الخشوع فرمي الاسباب قيتسا ادمي شيض باللي انت بين يدي الله اقراك يريفسن ربي سبحانه الا مثل علي بن ابي طالب الامام الحسن يروح ديال الوضوء ولا انت شغل ما كان في حاله من الحذر يتسرقيك ياكني الناس خير ان شاء الله الناس تدرون زراما ورقه في الغفوره الناس قبل ربي سبحانه يشم ديال الاتموسفيرني يعني بيني وبينكم تصافون كي ثوري كان كتصوض يون كتقدر كنفوي لا تشمض يون الخشوع يون تكونسونطريض كان خدينا والد فهمات انا عام يرباح تركزض في الليض لا بريزونس المخيخيله الى كلش اقششني فانا ذي غار ذي لاكل الشيخ يتمسلاي انت كونسونطري مركز ماشي مي ديو سنه بيبريكان مره يطوس مره يتكاوكاو مره يتحلاض مره يتشقع اس ام اس يلعب سو بورطابل ماشي هكا قاعد كونسونطري تركيز لذلك الايه ثان قاروث يدينا ربي سبحانه عز وجل غرات الدرس عدان في سوره المؤمنون الايه الاولى والثانيه قد افلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون لكن نحبس انوي المؤمنين ينجحن يفازن يربحن ويقاد يخشعن ذي ظاليث ثلاث مثلا أنفذوا مع الدرس رقم 26 مبطلات الصلاة باش يقبطل انت ظاليث تقيتو الى قن كونسونطري ملي حاجه مع الخير باسكو الميل لا يخرب يوسيتي كالاكي فظاليثيس اروفير تفضل فمزواروث رفض النيه أنزور ذيكس رفض النية شو المعنى يس زرم النية ركن من أركان الصلاة إلى النية لي حضر حاضرة أتنوض والنية محلها القلب النية ذقول ماشي لما تدنض سيلسيك نويت صلاة العشاء في مسجد التقوى بذراع بن خدا ولاية زوزو ماشي هكا لان بعض الناس يقسعن الوسواس تصوض الدرجة الوسواس كذا الطان بعد المسلي فلاس ذليه لك من القرآن الوسواس لذلك لان وياض مساكي فيها لك الله ليك يقرد قرغك ويا ربي نسلك
أكني أدهجم فلاس الوسوسة سيقراوه تظل فيك أعرفها. الله يا جماعة الخير، بارمي لي الرماد، بارمي الدواوي ان الوسواس تمسني تصنض حاجة تخرج الوسواس هذه السلوثة كي يبغى، خليه يدير واش يحب. انت عندك علم، امشي بما تعلم والسلام. رفض النية، النبي عليه الصلاة والسلام انما الاعمال بالنيات وانما لكل امرئ ما نوى. اذا كان واحد منا دخل بنية صلاة معينة، صلاة المغرب العشاء اي صلاة، وبعدين وهذه النية لازم ترافق الإنسان ابتداء وأثناء. أتسلي ذيك النية على طول صنوي الطهور، أقلك يكون طهور ماشي تصول الطهور في الشمضي العصر أبري داخلك أسنضار شو كان بيسك الطهور وتزول الغارة بيسك الركعات كيف شونجمون دو النية. لا يجوز شونجمون دو النية والو. إذا كانت فضلت غسلم أرفر كل شيء يظهر داخله تلقى مركز فلاس مليح باسكو الشيطان لازم ما يديش يمشي نقطة هيك هذه خلطين بينك. لا، ثنويض العصر كمل، ثنويض الطهور كمل، السنية إلا تكون تلازمك. طيب إلا وهو نظن ذي النية تجور ينادى ربي سبحانه عز وجل في القرآن الكريم يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تبطلوا أعمالكم. أي مهمة، لا تبطلوا أعمالكم ذي كل شيء. يون ما إلا ينوى الصدقة يون خلاص ثنويت سيقبل ربي، ماشي أبارين أتبطلض أش يخدم حاجة أستنظير مسلاي تمن عليه تؤذيه تضرض نغاسينض بلينك في كاك خاطي يشمثك الزاي من باهي الدنيا الجلس الزاي خاطي لامبورتاشين لعنيتك وتسهدو أين تفنيض أين تفنيض وتسهدو تفكر حاجة لله جس لله أي رقرناك دير الخير ونساه سبون وسيد اسمك ثالث خدمت يا ربي سبون. الآيتين قالوا ثقلا سورة الكهف، سورة الكهف 910 الآيتين قالوا 110. فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. الذي يبطل الأعمال إما الشرك إما الظلم نغ الأذى نغ فساد النية إلى آخره. والسلوغارة ثاوينت يصفان الجيس كان الزديث. يناد عبد الله بن مسعود من العبادلة رضي الله عنه يناد تعودوا الخير سولف ثمن الخذمان الخير فإن الخير عبادة. الخير ذي العبادة العمل خطر العبادة بمفهومها العام لأنه المفهوم الخاص تظل رمضان زكاة الحج وكذا عبادة ولكن بالمعنى الخاص. ولكن إلا العبادة بالمفهوم العام ذاك يستغرق كل عمل خير يؤديه الإنسان ابتغاء وجه الله جل جلاله. أين كان يخدم بنادم يوذم ربي اسمه العبادة صادي 16 أدوذ القوث والرويش القوث ذي العبادة. الخذمة في ذي أتعاد صفض الخذمة العبادة. القراية عاوزني وكذا القراية عبادة. أتنفض الحومة تزدين الحومة عبادة. كل هذه الأعمال عبادة. بناء العمران الطبيب داخل العيادة ينس الجنيور ذي البيرو ينس كل يوم ذي الخدمات. القاضي وهو الذي يقيم العدل ويخدم الحق قاضي يخدم الخدمات يتساوي لابي يرنا عبادة ما يخدم كل شيء لوجه الله تعالى. لذلك عبد الله بن مسعود هكذا في رواية فإن الخير بالعادة يعني العبد الذي يولف الخير سالعادة
إلا وانا دينا عبادة ثقي الصحة ثقي الصحة. أبرينا وحافظوا على نياتكم في الصلاة، إن حرزت النية وين تصلي، والصلاة كما قلنا سمعت الحديث عماد الدين. طيب ثورة السبب أمزوارو ذوا المبطل الأول. المبطل الثاني شو يتبطلن تصلي كشف العورة، ولكن داك المقصود العورة المغلظة. ما يليون أكرمكم الله كشفت العورة ينس وري الصيران مانيس صلاته باطلة. وثلاثة نقض الوضوء، ما يليون ينقض الوضوء ينس إما عمدا نغ سهوا نغ غلبة، خاطر الحالة ثقية كلها أنت إما يون رفقر ديما يسلميس يخسر الوضوء يخسر الوضوء، إما يعمد ما يعمد غايبا في الطلب من باب أولى. المهم وينو مين قضى الوضوء ينس إلى قد يعيد إلى الوضوء ينس يظليت ينس هذا يزم تظليت هذا ما كان. السلام عليكم السلام عليكم واروح أدعوض الوضوء، ولكن داقي لابد من بعض التفاصيل. أولا هذا هو حديث النبي صلى الله عليه وسلم يناد لا يقبل الله صلاة أحدكم إذا أحدث حتى يتوضأ. لا يقبل الله صلاة أحدكم حتى إذا أحدث حتى يتوضأ. الحديث صحيح متفق عليه، حديث أبي هريرة راه موجود في البخاري وفي مسلم. باين معنى ربي قبل راه تظليت بمذان ما إلا يخسرس الوضوء ألما يعاود الوضوء أجديد وذي عيوذ تظليت. الحديث كلارينت واضح. طيب الاستثناء ليكسبسيون عمومي للمستنكح بالشك، ومقارن العلماء المستنكح بالشك وين كني يشميث الشك سواطاس يسعى الوسواس، عنده الوسواس بزاف عنده الشك بزاف، هذا لا إلا إذا كان عنده يقين بل الوضوء نتاعو فسد. نقرأ الحديث وبعدين نعلق. النبي عليه الصلاة والسلام شكي إليه، يعني واحد اشتكى النبي صلى الله عليه وسلم تعيشي ومخلوقاكي أو أغور نغاغفل يسا نغفل. شكي النبي عليه الصلاة والسلام الرجل يخيل إليه معناه ما عندوش اليقين. أدنجفذ السل للترى ما قلنا داخل الحديث ماشي باليقين، يخيل يتوهم يتسدك ذي الباليس باللي أثاني خسراس أنه يجد الشيء في الصلاة، يعني يتحل في مكنة بوضيس يشوف شوية لي غاز يفقد حاجة السيس سيتادير يتخيل ما عندوش اليقين. ذا شو يسي النبي صلى الله عليه وسلم الناس لا ينصرف حتى يسمع صوتا أو يجد ريحا. أريد بالطلارة تظليثيس أريد زمارة تظليثيس ألما أكرمكم الله يسرح الريحة إلى شو دي فرنسيس نغيسلا الصوت. لا حياء في العلم ولاش الحياء في مسلم. وقيل حديث النبي صلى الله عليه وسلم، والحديث يقوم الإسلام حديث صحيح أخرجه الإمام مسلم رقم الحديث 361. ذا شو نفهم الحديثين؟ أنفهم باللي النبي صلى الله عليه وسلم يفنيوث القاعدة اسم قاعدة اليقين.
ثورة أكل من لا ذاكين الشمد نسعى الوضوء نزول المغرب أقلا غنصراجو العشاء الله يبارك ماشي وين مديوس الشك غادي يزل ديال الوضوء إلى ألمي السوري أمشري السوري إما يسرح الريحة نغسل الصوت في غد السيس مولاش خطي. لذلك العلماء نند قاعدة ذهبية نند اليقين لا يزول بالشك. اليقين لا يزول بالشك ولا يزول إلا بيقين مثله. هذا ما كان شو ما كان كيف نقيمة كا ديال سيون أديني جماعة ثلاث غاسيل الفلاني 100 مليون جامي أسنيني نكوني أنفنو في القاعدة اليقين. الأصل أن ذمته بريئة من كل دين بيقين، ومن ادعى خلاف ذلك فعليه البينة. لكن النبي صلى الله عليه وسلم البينة على من ادعى أو على المدعي، وبعدين واليمين على من أنكر. صافي وين دينا نوال خاطئ أسين كل بيقين أرجزاكي لاباجينس فيد وتوالى سارة ما إلا غادي يسيونا ديني تسالس غاس 100 مليون أو د لا بروف إلا الدليل اليقين إما غادي ياوي ريكونيسونس دو دات يخدم يتصغر النوتير الاعتراف بالدين، إما دياوي سين الشهود هاد شهدن هادي نكوني أنشهد باللي واقي يتسلسل الفلاني 100 مليون. زرا ما يغردينا كا باش اني اللي لاباس ديال المعاملات، خاطر نكون الفقه ديال المالكي مازال كما الرزدات من كفى العبادات. نكشم ديال المعاملات، نكشم ديال الشركات، نكشم لي كوبيراتيف، نكشم لي زاسيرونس، نكشم ديال لي زامبو، نكشم ديال كل شيء. تنسمي في بولوني لاكياك باش ننظر ذا شو دينا شرعا سيدي ربي على حسب الفقه المالكي. لذلك في أمر الصلاة دوال الصلاة القاعدة ما لا يوني خصاص الوضوء غادي يعاود الوضوء سواء كان إماما أو مأموما. ماشي ولا ما يزورس الغاشي يخسرس الوضوء أسيني والله غير عيب أو كيفاه صافي أنايا خسر لي الوضوء نعم يخسرك الوضوء. كاين الاستخلاف والصف الأول واش يدير اللي يريح في الصف الأول لازم يعرف هذه الأمور. إما الإمام غلط في القرآن تعاونوه، إذا كان خسر له الوضوء يجبدك برك تدخل أنت تكمل الصلاة. نكملوا الصلاة يسمى الاستخلاف، نكمل التظليف. ماشي الإمام راح له الوضوء غير بعد يقول يا جماعة صلاة أروفير دبر راسك. مفهوم يا جماعة الخير؟ قلت هذا قصدا، سواء تصلي في المسجد ولا تصلي خارج المسجد. درك في الدشرة راك صليت إمام بالناس، صلي تعرف هذه الأحكام. خسر لك الوضوء وأنت كإمام استخلف، جيب واحد موراك هو يكمل، أنت روح تجدد الوضوء وتلحق صلي. إذا لحقت الركعات صلي، إلا ما لحقتش صلي وحدك. صلي وحدك مارك راك إمام صلي وحدك. رانا في الفقه المالكي يقول لك الإمام الراتب. المرة اللي فاتت سقساوني واحد هنا من جماعة قال لك هل ترى يجوز نصلي صلاة الجماعة كي نلقاو الشيخ كمل صلاة هكذا. درك مثلا الشيخ يصلي صلاة المغرب وانايا وانتم الحجاج جينا روطار، هل ترى عندنا حق نصلي صلاة الجماعة؟ لهيه ما لحقناكش الإمام ما نصليوش. وهذه من قوة الفقه المالكي، قال لك ما تصليش جماعة، كل واحد يصلي وحده. خلي بالكم علاه باش نحافظوا على الجماعة ونحافظوا على القدر. خاطر لو كان نصليو وحدنا درنا الشك في الناس، يقولوا علاش الفلاني داروا جامعة وحدهم، علاه صافي نمرضوا الناس. وبعدين الجماعة تتقطع شوية شوية.
في المذاهب الأخرى يجوز عادي. ولكن المذهب المالكي كي نقول لكم بلي المذاهب الفقهية ماشي مختلفين في الأمور الكبيرة، في الأمور الفرعية، ولكن احنا هذا الأمر فقه ألفناه منذ قرون. الفقه المالكي ما جاش البارح. قلت لكم الإمام مالك الله يرحمه وربي يرضى عليه زاد في 93 للهجرة. وين؟ في المدينة المنورة، اسمها دار الهجرة. عاش ثم، قرأ ثم، فتى ثم، درس ثم، ولا شيخ ثم، ولا عالم ثم، إمام دار الهجرة. ومات في سنة 179 للهجرة. عاش 86 سنة في المدينة المنورة، اسمه إمام دار الهجرة. هذا الفقه وصل حتى الجزائر، شمال افريقيا، وصل عندنا المغرب العربي، والحمد لله رانا والفنا عادي. درك ما يجيوش مجموعه الشباب هنا تقول من بعد غير هذا اللي كاين، غير هذا اللي كاين. اخويا احنا نصليو جماعه شفاو عليها، وبعدين يجيو جماعه اخرين يصليو جماعه صح، وبعدين علاز نمشيو هنا للقهوه نروحوا بالعقل، بيسك الجماعه اجر الجماعه ناخذوه، خلي الامام يصلي براحته وحنا نديروا 24 جماعه هنا. مفهوم يا جماعه الخير؟ شفتوا كيفاه؟ معناه كاين فقه وكاين تربيه، كاين علم وكاين الحذاقه. وقارن قبيلي الزرف يوحذق، الزرف يوحذق. فهمنا يا جماعه الخير؟ هذا هو. إذن أعود إلى موضوع اليقين هذا. صفي ما عندكش يقين ما لا تقطع صلاتك، لا تبطلوا أعمالكم. طيب المستنكح كثير الشك، هذا جماعة الخير مرض. ألور ذي الوضوء يبدأ المشكلة من الجنابة نعرفوا كيفاش واحد ينحى الجنابة. أو كان اللي يبقى 3 سوايع في البنوار وهو يدوش، يقول لك واقيلة كاين بلاصة هنا ما وصلهاش الماء. شفت المرض هذا خطير. واحد قال لي في البحر وشك باللي ماشي مشمخ، غاس بغمص داخل البحر يرمي إنك تشاهد شغل الرادار، شغل شفت بلاصة هنا ما وصلهاش الماء واعر. أم بعد كي تهنم الجنابة يدخل في الوضوء. والله كاين اللي يبقى داخل البيت الماء باش يتوضا 4 ساعات. ما حلفني حتى واحد، قلتها وحدي باسكو على بالي 4 ساعات وهو داخل يتوضا. وبعدين قال لك وليت نتوضا قدام المرين، على بالك بوركوا قدام باش يشوف. وقال لك وليت نهدر، راني غسلت يديا 3 فوا باش يسمع شغل، باش يغلب الشيطان. شغل دخل معاه شغل ما يجري ما وش يجري. نعم من بعد يوصل فمه طريق لوجهه، راني نغسل في وجهي باش يغلب الشيطان. وبعدين راني ضرك في اليد اليمنى، أنا غسلتها. هو يزعم يأكد على روحه. قال لك كي نوصل للرجل اليمنى يجي الوسواس يقول لي نسيت وذنيك. شوف مالقري زعما كان حريص. الوسواس واعر. ولا هذا الإنسان والله غير كان يحكي مسكين، الحمد لله درك ربي شفاه. قال لك والله كي نسمع الأذان نبدا القلق لونغواس. قال لك إذا جاء وقت المحنة ماشي صلاة ولا تمحنا. النبي عليه الصلاة والسلام الناس أريحنا بها يا بلال، المفروض نروح للزريف نروح نرتاح ولا نرتاح. انسان مسكين تلمو يضر في الوسواسة إن يخمس لي غير الأذان يكشمي ونلهلك يولونغواس العجب، خاطر يتراجل المحناني يعيود إن يكثيك والمصل غاو كذب فير الإمام والوسواس قريد. بورتون كتصلي مور الإمام رانا ألاز، هو يعصر روحه باش ما يغلطش في الركعات. احنا الله اكبر ركعه نركعوا سجد نسجدوا شغل. احنا راه مورنا الامام، معناه عندنا الطمانينه وفيه راحه. هكذا كوجه الوسواس. لذلك يا جماعه الخير الشرع واش يقول؟ اذا كان واحد عنده الوسواس كثير ما يلزمش يسمع للوسواس. لو كان يسمع للوسواس
جامي يصلي سوا كيما يصلي أروفير. يجيك الشيطان يقول لك أنت لم تصلي، ما قرأتش الفاتحة، عاود الصلاة، السلام عليكم السلام عليكم أروفير، وبعدين تقول الله أكبر، تقرأ الفاتحة سوا، وبعدين الركعة الأولى جبتها سوا، الركعة الثانية تنظر الثالثة، يقول لك ولكن نسيت الركوع أو نسيت السجود لهيه، يمرمدك. سي بور سا ابن القيم، نقول لكم واحد الكلام اللي قالوا ابن القيم، قال لك الشيطان يأتي الإنسان من باب المعصية، فإن عجز يأتيه من باب الطاعة ولا يهمه بأيهما فاز. لا تكنيك نتاع الشيطان، لا ميثود كيفاش يخدم. يجي الشباب هذو اللي نشوفهم قدامي يقول لك انت الشباب علاش تصلي انت كي توصل 70 سنه راح تصلي، يحاولك الخلو. مي هو الله يبارك الشاب مؤمن ويسعدك، راك صغير راك في العباده ما شاء الله، وبعدين الشيطان ما ييأسش، يقول والله غير ندي ترويه، انت شاطر اعطيه بكاوه، يجي يدخل في الوسواس كيما يصلي يقولوا ماشي هكذاك. في الصلاه في الصيام حكيت لكم مره واحد قال لك صمت شهر رمضان 20 يوم شكيت فيهم كاع دو تيير نتاع رمضان، معناها 20 يوم يعاودوا ناس كيفاه. إناش واحد النهار طلعت الشربة، واحد النهار هبطت الفلفل، المهم تمرمد، طلع شربة هبطة إلى آخره، 20 يوم أروفير، سيتادير كارثة كيما يدير كارثة. وذا في الحج ذا حاجة أخرى اللي حجوا المشايخ والإخوة على بالهم، كي وصلت له كان الرجم يرجم 7 سنين، واحد يقول لك واقيلا ماشي 7 وقيل 6 هاروفير، يولي مسكين، يولي سورتو كيمنعوه لابوليس باش يولي يدير انطراجي، يدور كاع ذراع بالخده باش يولي، وبعدين يرجم ويروح في الطواف كيما يطوف ما على بالوش. واحد مره ضحكنا قال لك انا لقيت لها الحل، نطوف حتى نعيا ما نحسب ما والو، طوف قال لك ليسونسيال اكثر من 7. هو بالنسبه ليه سي نورمال، سي نورمال، لازم 7 شواط ماشي 75، مفهوم؟ لذلك يا جماعه الخير طولت شويه في النقطه هذه باسكو خطيره الوسواس الشك وكذا. النساء عندهم وسواس كثر، خاطر كاين وسواس واحد في الماء تغسل بزاف، مش عارف في الباس، لو كان واحد يمسو باس هكذا لازم يتغسل، صح؟ لو كان يجي انا انفيتي مريح في الصالون لازم يغسلوا كاع هذوك القش كاع يتغسل. لو كان يتكال الحيط لازم يتغسل الحيط. شفتوا كيفاه؟ مره واحده الله يذكرها بالخير قال لك والله هي ساكنه دوزيام ايطاج، نشرت القش، قالت لك سمعت واحد في الحومه عطس قال لك دار لي في بالي الشغل العطس نتاعو، لما هذاك خرج طلع وجا درت القش، عاودت كاع القش، مفهوم؟ نغ يمشي في الباط تحت الباطيمه وطاح عليه الماء، يقول اكرمكم الله هذه نجاسه طاحت عليا. مره زوج، هذه حكايه، قالوا لازم هذه نجاسه، هذاك قالوا ماشي نجاسه، قالوا الماء، قالوا ولكن وقيلا ماشي ما طاهر وقيلا نجاسه، قالوا دروك نطلع عليهم ونطبطب نقول لهم واش طاح من عندكم، قالوا يلقاوك ثم يعطوك الطريحه، واش ذاك دير لونكيت، واش طاح ما يهمكش، مادام راك بين المسلمين ما يهمكش، خلي واش طاح، لا تبحث، ما تديرش لونكيت لا خاطئ. هذا الوسواس خطير مدمر. لذلك نبينا صلى الله عليه وسلم جبنا هذا الحديث باش نتعلم اليقين، لا ينصرف حتى يسمع صوتا أو يجد ريحا. والقاعدة الفقهية تقول اليقين لا يزول بالشك. إذن لوردونونس، العلاج الهلاكي واحد هو العلم، تعرف عندك معرفة في الموضوع. العلاج الثاني صرف النظر والسكاثة مزوق فيه مخلوقني يتوسوس. العلاج الثالث لا تبطل عملك،
صليت توضيت بيقين واليقين لا يزول إلا بيقين مثله. المستفهمية مثلا الله يبارك. ثورة المبطل الرابع النجاسة. جماعة الخير، على بالكم من شروط صحة الصلاة لازم كما قال ربي سبحانه وثيابك فطهر، لازم يكون طهارة في البدن، لازم الطهارة في الثوب، لازم الطهارة في المكان. إما إلا نجاسة، مثل النجاسة مثلا الإنسان تذكرها مع القدرة على إزالتها، معناه يزمر اسمك تتيد ويزمر تيكس هذيك كما تظليتيس، ولكن ما إلا ثلاث نجاسة يقيث مثلا إلق هذه عاود الظليتيس، خطر شروط الصحة إلق ذي لتزدي، أما ذي الكورينيك أما ذي اللبسينيك أما، ولكن ما كان ينال من مكتغدل بعد فوات الوقت. يفات الوقت نظليتني، يفات يعدى الوقت الوقت الاختياري، الوقت الضروري كفى ذاين ذينا والساعة وذرا أدي نظامي مزري ضرا. خطر الحديث النبي صلى الله عليه وسلم رفع عن أمتي الخطأ والنسيان وما استكره عليه. في رواية نظن أن الله تجاوز لي عن أمتي، معنى سيدي ربي سبحانه ويتحسب رفع الحكم مع رفع الإثم. شو المعنى يس ما لا يون يتسو ثاثوث يتسو الميثفوت صارت يدي مكلا حقا ثورة اللبساني سي زول غاكني ثلاث النجاسة كفاث وقت نصلي في الساعة وذرا اكسغ في ايمانيك وتقليق وتجاشط انا كديك الشام اكيد دي سمكتين هذاك يعني اثن تزرتي كرافير تبطل وكذا وكذا خاطئ. رنا في المبطلات ويس 5 المبطل الخامس الفعل الكثير الحركة الكثيرة كذا من غير جنس الصلاة. ذاك لا خلاف يذكر بين الأئمة في جواز العمل اليسير في الصلاة ولو كان هذا العمل من غير جنس الصلاة، يعني ميل العمل اليسير مثلا ثورة بنادم ذي حقاق الرئيس يبغى ذيك مزافوسيس يخدم الحركة يلحى ثقي مشت من الصلاة في الصلاة تستقبل حبصت صحريك ضارة تدوير ضا ميل الحركة مشطوح ذي الفعل مشطوح ليسير ويأكل الأئمة يأكل، أما ذي الإمام مالك الإمام الشافعي الإمام أبو حنيفة الإمام أحمد يأكل الإمام الليث الإمام أكل ملان أدقارا فظلي الصحة ما عندك حتى حرج. ولكن ميل الأفعال كثرت كثيرة، كيف نميز بين القلة والكثرة بين اليسير والكثير؟ كي تشوف الإنسان يكثر من الحركات حتى يظهر لك أنه ليس في الصلاة. خاطر تولد تكون لعب شفر تولد هيوني تظل إيفان تظلي إيفان مصلي تولد هيوني يخدم كل ذلك عطاك يخدم ماشي كان يخدم كل الحركات الور ديفانا ما كاين ماشي يظلي يكثر من الحركة. تاقي هذا ابن عبد البر وقي من كبار العلماء علماء المالكية صاحب كتاب التمهيد مثلا الاستذكار كتاب التمهيد نسى شرح من شروح الموطأ الإمام مالك من الكتب الرائعة جدا. أنصح الإخوة الكرام بقراءته، هذه أمهات كتب جدا لازم نهتموا بها. كتاب الاستذكار كتاب التمهيد كتاب القبس، يعني عندنا كتب الله يبارك ما شاء الله يسعى نزل ذم قرآن على بالي. هذه المطولات كتب اسمها المطولات ثورة قلق ذي الزمان المختصرات الحمل كان كي حاجة كونسونطري بتاع جو ذا مشطوح ماشي نصف كذا كجو نشينا ان جو، ولكن مرات بدمي لها نسعى الوقت تصل الله يبارك بنادم اللي عنده الوقت اللي عنده وكا يرجع للكتب ان شاء الله يشوف يعني واش الكنوز اللي داروها العلماء في هذه الكتب. ابن عبد البر اعود اليه واش قال؟ نفتح القوس اجمع العلماء ان العمل الخفيف في الصلاة لا يفسدها، يعني كيون ذي حرك نادي خدمه كيف الخدمه لا يفسد الصلاة. مثل حك المرأة جسد يعني ذي حككه يغزطي ذي حكم حاجة خفيفة. مثل الإشارة
ادير واحد يعدي يون استخدم ذاك الاشاره نغ يون مثلا تنبي ولا خطر اقلا كتزاد ديال الضال يروح يون ياخذ مساكه باش وريغليار ديال الضال مثلا. الالتفاف الخفيف اكا توالي ذاك شويه خفيف ديال يوان نغ هذا ديال الحيوان نغ الانسان صروح هيك البصري التفاف خفيف. كذلك دفع المار بين يديه دروح يون هذيك زمزليث تحفظ هذه كل حركه هذه ما فيهاش يعني باجماع العلماء كما قال ابن عبد البر ان هذا لا يفسد الصلاه. طيب اذا الذي يفسد الصلاه هو الذي يبطل الصلاه هو الفعل الكثير الذي هو من غير جنس الصلاه. المفسد السادس هو الفعل الكثير من جنس الصلاه من جنس الصلاه. طيب باقي تبطل الصلاه مكة السلام ما يليون مثلا يزيد الركوع من الصلاة من جنس الصلاة. ركوع واحد اللي في كل ركعة ركوع ماشي ينادي يركع أبردين سمع الله لمن حمده وبعدين ربنا ولك الحمد يجي الوسواس يقول له الركوع هذاك ما كانش فريمون بيان عاود له ما تعودلوش الساعة وذا تخمضين الركوع. والأولى من باب أولى مما يبطل الصلاة من باب أولى زيادة ركعة عمدا يعني ينادي الظل طهور 4 ركعات تنسى الظل 5 سينون سي جامي ولا شون سي جامي خاطر ورنو يرى مثع مضض أثر نوض الركعة نغطون السجود يكون يسعى سجدتان في كل ركعة باش تخمض 3 فلما إلى نسيانا النسيان ناد الحمد لله رفع عن أمة الخطأ والنسيان يا ربي الحمد لله ربو يتحسب راه فين تسو. لذلك كاين ما يسمى بسجود السهو القبلي وسجود السهو البعدي. لنعود إلى هذا الموضوع في فرصة أخرى يعني ما إلا شو يستنقص هذا يخدم السجود قبل السلام يتسو ما إلا يزقذ المي يروح يكمل المغرب ساعة 3 ركعات يزول ركعات الثانيين بعد يكر يعني انفصل عن الأرض يديماري خلاص يديكولي نقرأ كنيوان يولي الور ديالنا يمشد بينه سي لا كاتريام ثاني كمل غرض الفاتحة اباري خدم الركوع والسجود وكذا ولكن مش تسو يا رب لي الزقض يخدم الركعه ذا شو لازم كالسجود اسمي السجود السهو البعدي ذاك تركع الصلاه تركع تصلي فيه وما كان حتى حرج. طيب سيدي السابع المبطل السابع تعمد الاكل والشرب يعني ميلا يوني عنذ اذيتش نغ اذيسو الماكله يا جماعه الخير باش اسين فلاني اقله لقمه فالقمث لكن سينا وقبيلي زي كنا يسنسا 3 لقمان ينسى يدوني ثياكو يوني يفلع يوني ينفع ويضي شرع قبيلي انت فلاح يوني يفلع القثنين تشا يفلع ويضي ينفع وين ينصدق اثناف ديال الاخر ويضي الشرع يعني وين كاين زراره ما غادي يوضنا في نتصور الله اعلم وين تشاني يمشي لي هاتي من سيوث السرى ما يموت ونزراره. لذلك اللقمه اذا كان كلها الانسان عمدا او سهوا ذاكي تبطل تظلفس تبطل صوت بالاكل عمدا ولو قل يعني ما لو كانت تكون لقمه وان كان سهوا ولم يكثر ذاكي لا العلماء ديال المالكيه هذا اذا كان سهوا يجبر بالسجود هكا لانه قايديننا بالفساد خاطر تظلت تاخذ ما القوث. ولكن العلماء جماهير العلماء الناند ميلا سهوا أكل لقمة سهوا نسيانا هذا يجبر بسجود السهو هكا ولكن ملمي ماشي قبل السلام بعد السلام وقي داينة وجبرا السجود.
ابن المنذر رحمه الله افتح قوس واش قال؟ وأجمعوا، يتحدث عن العلماء، قال وأجمعوا على أن المصلي ممنوع من الأكل والشرب، ممنوع وريس. وأجمعوا على أن من أكل وشرب في صلاة الفرض عامدا عليه الإعادة، يعني تبطل تصلي في السلاق أدعو. ولكن ما إلا الناس يتسالوا يقول لك هذاك ما نجده ما بين أسناننا، ديف واحد يأكل وبعدين كي يكمل الماكله نتاعو يروح يصلي، وفي حاجة داخل السن هنا بلعها عمدا أو سهوا لا يفسد الصلاة. هذا ما كان، ماشي كاين بعض تسمعوا مسكين يتمرمد مع هذيك يحاول يخرجها يكونسونطري ينسى كاع واش يقرا الشيخ ولا واش يقرا هو. لا خويا خليها تفوت نورمال، هذيك حاجة بسيطة. واش نسمع ثاني الماكله تلقى حاجه بسيطه ديتاي ممكن الانسان يعني، لانه العلماء ناكل هذا حكمه حكم اللعاب، ثمان نيلا دخل ما الى الصب ناكذاكي والسعوى الضراء يظل فيه. ابن القاسم رحمه الله قال مالك، يحدث عن الامام مالك، في من كان بين اسنانه طعام، يعني عندي يقول بقايا الطعام الجيميس، فابتلعه في صلاته، يعني يسفلعيث نسدي الظليث، ذلك لا يكون قاطعا لصلاته. وقذا والدنا الإمام مالك باش الإنسان يطمئن ويرتاح باللي شغل الني عادي ما كان حتى مشكل. المبطل الثامن تعمد القيء، كرمكم الله، يعني واحد مثلا يروح يعمد باش أدير ذاكي، هذا يبطل الصلاة. والسريع باش نكمل على الأقل قدر معين. المبطل التاسع تعمد زيادة ركن، يعني ونري يعمذن باش يدير ركن من الأركان. تبطل الصلاة ما الإنسان تعمد زيادة ركن من أركان الصلاة العملية أو الفعلية كالركوع والسجود، يعمد لأن الدمور يعمد ذاكي ترقع سجود السهو البعدي، ولكن ما يعمد ذاكي تظليث تبطل، سواء كان ذلك في الفريضة أو في النافلة. ماشي مثل النافلة تعاوذ لا، أما ذا الفرض أما ذا النافلة إلق هذا السعوذ. والأحرى إذا كانت زيادة ركعة تجر عمدا ما يعمذ. أما زيادة ركن من أركانها القولية، يعني مثلا تكبيرة الإحرام، تكبيرة الإحرام تلاقي ركن، ندخل الصلاة باش بتكبيرة الإحرام تلاقي ركن يسمى ركن من الأركان القولية بول ماشي الفعلية. الركوع السجود وقال الأركان الفعلية عملية الخدمة صحيح، ولكن الأركان القولية ديال نسيميه. والفاتحة والسلام، سورة الفاتحة أيضا من الأركان الفعلية في كذا كامل، فلا تبطل على المتعمد، لكن يحرم تكرار الفاتحة في الركعة الواحدة عمدا لمخالفته للسنة. وقد قال صلى الله عليه وسلم: من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد. حديث متفق عليه، حديث عائشة أم المؤمنين. طيب، الحديث اسمه المبطل رقم 10 تعمد نقصان ركن. أماكن ما يعمد يزقد ركن يبطل، ما يعمد هذه السنقص ركن من الأركان، هذا أيضا يبطل الصلاة، لحديث النبي صلى الله عليه وسلم إناد لهذاك المسيء في صلاته، واش قالوا ارجع فصلي فإنك لم تصلي. يزول زداتس إن سعيود الزاليتك والزول ضارة يوالي يعود سعيود الزاليتك والزول ضارة، أي غير لأنه ترك يعني أنقص في صلاته ما لا يجوز نقصانه، كترك الركوع أو السجود أو الفاتحة وكذا. وسورة الفاتحة ينادي النبي صلى الله عليه وسلم: لا صلاة لمن لم يقرأ بفاتحة الكتاب. هذا الحديث أيضا متفق عليه، خرج الإمام البخاري ومسلم وغيرهم. فغادينا يا جماعة الخير، دقي طبعا فيه واحد التفاصيل فقهية في فهم العلماء لهذا الحديث
هل المقصود لا صلاة لمن لم يقرأ بفاتحة الكتاب؟ هل المقصود لا صلاة صحيحة أو المقصود لا صلاة كاملة؟ هناك من قال بنفي الصحة، هناك من قال بنفي الكمال. إذن يا جماعة الخير نكون نأخذ بهذا الرأي، هذا الفهم اللي قال بنفي الصحة للمتعمد. ما يعمد وتدي قرارا صلاته باطلة، ولكن ما نزول ضفير الإمام خلاص، الإمام يغرى سورة الفاتحة يغرى نكون قرارا. وإن كان بعض العلماء كما الشافعية اللي يصلي مثلا عند وخلف إمام يعني يعمل بالمذهب الشافعي يتفضل يترك وقتا ليسمح للمأموم لقراءة الفاتحة. هذه غرنسة الفاتحة جهرا، طبعا صلاة السرية الأمر لا يذكر، الأمر سهل، خاطر كل إمام يقراها في سره والمأمومين كيف كيف. ولكن ما صلاة الجهرية تفضل الإمام هذه غير سورة الفاتحة بعد ذي السسم هكا هنا ينتظر قليلا باش يعطي فرصة اللي صلوا موراه باش يقرأوا سورة الفاتحة. أخذا بهذا الحديث لا صلاة لمن يقرأ بفاتحة الكتاب. كاين مسائل فرعية خلافية بين العلماء لا تضر. إذن كوني أدني يا جماعة الخير الإنسان ما يتعمدش باش ينقص ركن من أركان الصلاة، سواء كان ركوع أو سجود أو بالنسبة للأركان العملية أو القولية تكبيرة الإحرام أو صلاة الفاتحة أو قراءة الفاتحة. رقم 11 المبطل، رقم 11 المشغل عن الفرض، يعني الحاجة اللي يديرها الإنسان وتشغله عن فرض من الفروض. مثلا واحد يكون محروس يعني يتطف يسميس الأخبثين، يعني يسميس نتسيت وحرص يروح هاد يغلظه أما انتسحش بارك الله فيك أتفضيون الحرص انتذي وما انتسع هذا واحد يغلظه ماشي يسيني واحد بيسك مازال 40 ساعة إذا غادي يعصر إيمانيس مي يبدي الظليف يفاند باللي ديرونجي يعني إلا راه وراه الخشوع ديالنا. ذاك يا جماعة الخير لقى بعد ما يدير حرب مع نفسه لا يروح يعود الوضوء والسلام. العلماء ذكروا قال كذا كان بمشقة وصعوبة شديدة وكذا وكذا إلى درجة أنه كذا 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 إلى آخره، يولي ما يركع سوا سوا ما قدرش ما ماهوش ألاز ولا يسجد سوا سوا ولا يوقف سوا سوا. فبالتالي هذا سبحان شوف الفقهاء كيفاش عندهم هذا الحرص باش الإنسان يصلي صلاة كاملة في حدود القدرة البشرية والقبول عند رب سبحانه عز وجل. لأن العلماء يحكمون على الصلاة بالصحة ماهوش بالقبول، من كفاسنا ربي قبليت، ولكن المهم من الناحية الفقهية تكون صلاة صحيحة. المبطل رقم 12 الاتكاء حال القيام. وعلى بالكم القيام يعني واجب فرض كما شرحنا فيما سبق. تبطل الصلاة بالاتكاء لغير عذر. درك اللي عنده عذر راكم تشوفوا واحد فوق الكرسي واحد هذا امر جائز، ما الانسان ما عندوش عذر بصحته لازم يكون قائم. القيام مطلوب في حقه، الا قد يفد صلي قائما كما ورد في حديث النبي صلى الله عليه وسلم اللي قالوا لعمران بن حسين شو سينا يعني يصلي قائما الظل سيفدي، فإن لم تستطع يعني عند غياب القدرة والزميض هذا موضين فقاعدا مقاد يتظلن في كرسي مقاد يتظلن في مطرح مقاد يزمير أنا، فإن لم تستطع فعلى جنب. لذلك اليوم دايث مثلا وقال يكشف من السبيطر اللي دخلوا السبيطر ما عندوش حق يخلي صلاة. وكاين ظاهرة كثير من الناس كي يدخل السبيطر يحبس صلاته، يقول لك كي نخرج من السبيطر نرطرطي نغرم كاع نقضي كاع صلاتي. طبعا هذا غير صحيح. صلي كيما راك، ما تقدرش بالتيمم عندك السيروم هاك ولا هاك ما تهمكش القبلة. إذا كان واحد مسكين مكسل هاك المطرح نتاعو هكذا ما يقدرش في كل صلاة يروح يبدل للقبلة. تلقى قرص تخفيفات الإسقاط في الفقه الإسلامي كاين يسمى بالتخفيفات. تخفيفات هذه كاين تخفيف الإبدال والزميضاري ومام إلى تيمم والزميضار سيف دي سيغيمي إلو ميقارن تخفيف الإسقاط أمينازان دي لافيون
وسي قرا لكم انظر رسالة قبل باش الظلة عند ثلاثة إنها من ذي سبيطان ضموضين وكذا. لذلك هذا حديث النبي عليه الصلاة والسلام. وطبعا قبل ذلك الآية ربي سبحانه وتعالى وقوموا لله قانتين. لذلك حال القيام تكبيرة الإحرام وقراءة الفاتحة وكذا وكذا لا يمكن أن يتكئ لا على عمود ولا على حائط ولا على عصا إلى آخره. أكتفي بهذا والله لي التوفيق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.